السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كله بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد وان شاء الله يعجبكم. اليوم رجعنا بأقوى احداث راح تنزل في فيفا موبايل الخميس القادم ان شاء الله. الخميس اللعيبة القديمة، اكتشف قصصهم واسترجع انتصاراتهم واحترم أرضهم قريبا. راح ينزل اللعيبة القديمة مثل زيدان وبيليه ومارادونا وراندينو. وهذه الأحداث اللي راح تنزل يوم الخميس إن شاء الله. اللعيبة القديمة هذا رونالدينيو، 5 بطاقات، ليفل 120 إلى ليفل 136، وبيليه كذلك نفس الشيء. هاي اللعيبة كلها اللي راح ينزلون يوم الخميس إن شاء الله. بيليه، رونالدينيو، كل اللعيبة موجودين.